وصلنا للكوجينه. شوفوا السعادة، هيا اقوى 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 اقوى. باهي، المشكلة اللي ما عندناش قرنيط، اما باش نطيبوا حاجة بنينه. oui، انا مقرونة بابيون. عندنا المقرونه هيا، donc papillon تاعنا. باهي، شعنا اخر حاجات ترى؟ قولوا لي انا نوريكم. فلفل. فلفل اما حلو راهو ماهوش حار. نعم، فلفل حلو. وهذا شنو؟ tomate cerise. لا لا، ما نحبش. اسمع، ماكش تحسها خاطر باش تطيب، تنوريك كيفاش. هذا شنو؟ تعرفوه هذا؟ فون فان. شو اسمه؟ فون فان. كان تنعتوا له فون فان، هو persil معناتها معدنوس اما فون فان. باهي، هذا شنو؟ هذا كي نقصوه ديما يقوموا يبكيوا العباد، يبكي. ليه؟ مش لازم تذوقوا طول خاطر يبدا حار شوية كي يبدا ناي. شمو تراه. لا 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 لا. شنو الحاجة تبدا هكا فورمتها هكا مكعبره وكي نقصوه يبداو ديما هكا يدمعوا؟ البصل، تعرفوه؟ نعطوا به. باهي، هذا شنو؟ فقوس. شبه الفقوس اما ذا يطيب. قا قر قرع. قرع. قرع، voilà. قرع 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 لين. هذا donc الزيتون تعرفوه عاد، عندنا الزيتون هذا، عندنا الزيتون هذا، وهذا باش نفرحوا به. اما هاو شنو باش نعملوا احنا d'habitude؟ donc نطيبوا المقرونه، عندنا كل مقفول نحطوا فيه الماء ونخليه حتى لين يغلي، نملحوه ونحطوا ريقه رند، بعد نحطوا مقرونتنا. donc une fois يغلي نحطوها باش تطيب، وناخذوا الطنجره نتاعنا باش نعملوا la sauce لمقرونتنا كي تطيب. توا علاش سهلة على الاخر ال recette؟ خاطر الدنيا الكل باش نحطوها فرد بلاصة، فرد شقاله. عندنا شقاله كهو، خاصين معون اقل يزي فدينا معون في رمضان نتخيل، وهكاك سهلة مهله. باش نعطي لاصدقائي يقصوا لي الفلفل، دقيقة نقصوا لكم على اثنين comme ça نسهل لكم المأمورية شوية. أما وين؟ زوز. ليه؟ باش نقص لكم على اثنين باش تردوا بالكم. إذا ليك باش تقصوهم صغار صغار، OK؟ واو. voilà، باهي. دي فلفل حلو. هذيك حلو. j'aime الفلفل oui. اما شوف، توريوني تراه كل واحد كيفاش يقص تراه. لا، هاو كي باش نقصوا شو باش نعملوا؟ ريتو يدنا وين تشد الفلفل؟ هوني، وسكينتنا تبدا بعيده. استنى فوفو، يدك هوني تبعدها، voilà، ديما اليد بعيدة على السكينه، OK؟ ونقصوا بشوية بشويه، ما نزربوش، OK؟ في نفس الوقت انا باش ناخذ المقرونه نتاعي باش نحطها هوني، voilà. نجم نعمل هكا باش خايلها بلاصة الخضرة. الاولاد نبعدوا على صوابعنا على الفلفل، امانه، promis. امان مسيو. شنو؟ امان مسيو. انا مسيو؟ ايه. اسمع، شكون اللي elle te manque؟ قلت لي قبيليك فوف. maîtresse الناس. اي، قول لها عاد بكش تتفرج فيك يا توا. بالك. كيفاه مش تفرج فيك في مالاكيدز؟ بعد صوابعك تيمور. voilà، اسمعوا، كي تكملوا la partie هذيك باش نزيدوا هذا نقصوه sur deux ولا sur trois، OK؟ باهي، تقاريكم madame mademoiselle ايناس وشكون اخر؟ une seule maîtresse تقاريكم؟ trois. ثلاثة، شو اسمهم؟ لا maîtresse، لا مش trois. اه، قد؟ deux. deux، شو اسمهم؟ اما فما trois maîtresses، فما maîtresse سرور تقارينا حتى شيء. ما تقاريكمش؟ لا، فما maîtresse ايناس. اي، شو اسمها؟ قوي لي صوتك يا تيمور خلينا نسمعوه. فما maîtresse ايناس. اي، OK chef. maîtresse مروه. اي، شكون اخر؟ كاو. كاو. donc نسلموا على maîtresse مروه و maîtresse ايناس. ولا اصحابكم اللي تحبوهم شكونهم؟ إليسو فراس. اي، شكون اخر؟ علي. اي، وبنات وينهم؟ لينا. اي. لينا elle est sage وين نحبها. شو معناتها un enfant sage؟ معناتها ديك صويبعك تيمورة. باهي الاولاد، طمطوماتي حاضرت باش نحطهم بحذا مقرونتي. طمطوماتي. اي، اللي قاسيناهم. باهي، هذايا باش نحطوا شوية هكا. انا اللي فلفلاتي ماهمش خارج. فلفلاتك مازالوا ما حضروش؟ ايه. وقت اللي تحضر اعطيني، ما يسالش. نحط برشا معدنوس ولا شوية تحبوا؟ قولوا لي. شوية. شوية. وانت تيمور قلت شوية ولا برشا؟ شوية. شوية، يزينا من المعدنوس. البصل باش نحطوه الكل خاطر بنين البصل وباهي pour la santé زاد. voilà، déjà بصل، voilà. باهي، ترى شنو مازال ما حطيتوش؟ ترى اغزروا لي les ingrédients، عاونوا. Beaucoup de temps reste. شنو مازال؟ ها؟ On reste beaucoup de temps, je veux, moi. هنا قاعدين، كي تقلقوا قولوا لي تروحوا، OK؟ لا، أنا نحب نبيت. تحب تبيت؟ جبت بيجاما؟ لا. ما كيفاش تبيت؟ نبيت بالسروالي و ميسالوش، tu seras à l'aise زعما؟ Sinon نعطيك بيجاماتي انا. عندي بيجاما هكا. لا لا، انت tu es une fille. Et alors، شنو الفرق بين les filles et les garçons؟ انا بعض ساعات نلبس le pyjama نتاع خويا مثلا. لا، انا ما نحبش. بالحق؟ انا ما نحبش parce que c'est une robe, ton pyjama. والله عندي des pyjamas مش روب هما، لا محاله، خاطر يا اخي البنات ما يلبسوا كان des robes. انا اليوم ظهرت لي لابسه معاكم jupe، c'est ça، نلبس pantalon، short، كيما الاولاد كيما البنات. هذا يزي منه. Alors باش نحط حاجة pour qu'on ait des pâtes هكا onctueuses. خليني ناخذ هوني، علاش؟ Tu es heureuse qu'on est venu؟ Je suis très heureuse، ياسر فرحانة اللي انتوما بحذايا ياسر. وانتوما؟ C'est pas grave نهيجو؟ اي هيجوا، انا قلت لكم في ملكيت تعملوا اللي تحبوا. راه وريني كيفاش الهيجه نتاعكم. Juste كي تكملوا من السكينة ابداو هيجوا، مش تاو. Alors سامحوني ما قلت لكمش، خذيت donc الزبدة نتاع Délice نتاعي، باش ناخذ quelques petits dés نحطهم في المقرونه نتاعي، نحطهم directement sur les pâtes. Ça y est, moi j'ai terminé. تادا، donc اعطيني الفلفل نتاعك يزيك. Comment؟ اعطيني هذيك la planche، خليني في ال planche. Voilà، هذايا نتاع السيد فارس، مازال السيد تيمور. تيمور باش نخليه entre الزيتون والقرع. La coupe est grand. ميسالش، هكاكا on varie les plaisirs، نعملوهم différents زوز. On va les mettre dans le même assiette. كل شيء باش نحطوه فرد طنجره. شو محلاها الطنجره، ريت؟ نحن نطيبوها. شو احنا تو كملنا، نستناو نزيدوا لها. باش ناخذ الفلفل نتاعك تيمور. لا ردك صوابعك تيمور، c'est bon، يظهر لي c'est bon تيمور، نجمو. باهي، احنا توا presque كملنا. شنو مازال ترى؟ خو. Allez-y. هذيك تنجم تحطو sur la planche نتاع تيمور. تيمور خو. باهي، توا باش ناخذ هذايا. Hop، عندي donc le fromage fondu râpé saveur gruyère نتاع Délice، باش نحط برشا فوق. لا عاد تفرجوا، ما تحبوش تكملوا تشوفوا ال recette؟ نعم. Alors باش نحط الجبن نتاعي. قولوا لي وقتاش يزي. يزي. يزي، OK. باش ناخذوا شويه، هذا شنو؟ شو اسمه؟ فلفل. فل. ولونه فلفل اكحل. هاي. نحط شوية فلفل اكحل، OK. نزيد ولا يزي؟ يزي. ملح قداش نحط؟ قولوا لي هكا ولا نزيد؟ ملح ها ترى. ملح. نحب. باش تذوقوا عاد مالح، تبع تولي تعمل هكا في الكعبة. لا لا لا. باهي، تاخذ كعبة كهو، كعبة، خذ كعبة بصوبعك، لا كعبة كهو. بنين على الاخر صح؟ تحب حتى انت تذوق كعبة؟ لا لا، c'est bon, c'est bon. Voilà، حطينا الملح والفلفل الاكحل نتاعنا. باش ناخذ هذايا الماء السخون نتاعي، نعبي الطنجره نتاعي الكل، باش نخلي donc مقرونتي الطيب الكلها مع بعضها. نظموا كوجينتنا. وش نعملوا بعد ما نعملوا حاجة مالحه؟ شنو لازمنا ناكلوا بعد؟ كي نفطروا ناكلوا مثلا سلاطه، ومن بعد ناكلوا حاجة هكا consistante اللي هي مقرونه. وشنو الحاجة ناكلوها في الاخر باش نحليو؟ Melon, melon. ال melon مازال وقته شويه، اما فما ان في الحكاية. تحب melon؟ اي. قلت لي القرنيط ما جبتلكش قرنيط، قلت لي البطيخ ما عنديش بطيخ. تحبش ال banane؟ تحبش ال glace؟ انا نحب ال glace. OK، استنينا خاطر ال dessert نتاعنا. تعاونوني شويه، هاي نهزوا الحاجة هذوما هوني. توا باش نطيبوا ال dessert، اصدقائي حاضرين؟ اي. اي، طيبوا. هو مش تطيب تطيب، على خاطر ماناش نستعملوا الغاز، باش نستعملوا بعد كان ماناش ناكلوها tout de suite، باش نستعملوا بعد ال congélateur. Oui. Déjà وين مشيت؟ كي تشوفوا هذا شنو نجموا نعملوا dessert؟ نقص لنا un ingrédient dessert اللي هي فريزه. اي ال fraise موجود. شنو اخر؟ تحب فريزه؟ انت فاطر في رمضان؟ ها؟ ايه تاخذ. شنو بينا نحن نلبسوا talon في مالا كيدز، معناتها مش talon talon، ما نطلعوا على حاجة. Alors الحاجة، اهم حاجة في dessert نا نتاع اليوم هي هذا شنو؟ Banane. تعرفوا تحلوا banane؟ ترى وريني كيفاش تحلوها. اول حاجة باش نعملوها تحلوا ال banane. J'aime les bananes vertes. اما تمشيش تاكلها ال banane نتاع، ماكش تاكلها. OK؟ Juste حلوه، نعاونك شويه. تعمل تشا تك بعد تحلها. حل juste la banane، OK؟ حل juste la Juste la banane. Non non non، banane. مزيانين. ايوه. C'est bon؟ باش نقصوها؟ اي، باش نقصوها على اثنين. Yes، ايوه. Parfait. هذا اسم الله عليك، وجعتك هنا، سامحني. اوه banane. باهي، ال banane هذيا باش نعاونكم هنا في قصان خاطر الفازة، باش نقصوها على اثنين هاك. اي اي. برافو بيكا. اي اي، برافو بيكا. ندكك على روحي خاطر في بالي نعاون فيكم، يا اخي طلعت. Ça y est، ça y est، j'ai terminé. Parfait. باش نزينوا بها banane. هذايا باش نقصوها على اثنين هكا. OK، باهي. بنين ال fraise. Donc انت تحب الغله؟ Bien، c'est bien de manger غله وخضره. تحب حلوة، اما تكمليش خاطر تزينوا بها. Alors باش نقول لكم شنو باش تعملوا تا باش دقيقه، باش نخبي هذايا. Alors باش نعملوا banana split. تعرفوها ال banana split؟ Banana split، باهي. C'est bon، c'est bon. Alors donc ال banana split، علاش split؟ على خاطر كي نقسموا ال banane على اثنين هذاك we split the banana. قتلني بالضحك على خاطر il se معناتها كي طيب شوية بعد يهبط يشوف فما في ال déco، معناتها نرجع حب الاطلاع، tous les intéressent، ils sont curieux بكل شيء. كل واحد فيكم باش ياخذ banane باش يحطها في صحنه. عيش عيش. وكان ما واللي يحب نعاونو، اما ساهله على الاخر. حطوا les deux bananes في صحن. Oui. OK. Je m'appelle monsieur banane. Monsieur banane، monsieur banane deux. اي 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 اي. ايوه، monsieur banane deux. شو مادام انتوما بديتوا كيف رايكم l'ingrédient باش تخرجوا توا اللي باش يقعدوا صامدون هنا يبداو يعملوا ال recette هي هذه. صوفيا. برا حط les bananes تاعك في صحن بر مع ال banane. باش نعطيكم la glace، c'est la marque Nessim، la gamme c'est Gusto، la gamme premium de Nessim، موجودة partout donc sur le marché، سومها جميل جدا، وفما donc beaucoup d'autres produits باش يخرجوا bientôt، donc suivez la marque. باهي، alors انا باش ناخذ هذايا donc le pot كبير على خاطر باش نطيبوا به notre recette. Donc باش نحطوا la glace sur notre banana split، واخترنا donc pour ça du chocolat et des biscuits. Tadam. Yummy. ايجا يا ترتتا ترتتا. شو عندي هوني؟ تعرفوهم هذوما؟ انت ونحبهم. كل واحد باش ياخذ واحدة نتاعو باش يحط في ال glace وباش تزينوا les bananes نتاعكم، OK؟ تنجم من الاول تعمل هكا وبعد تزيد تحط فوق la glace. نحط لك؟ Oui. Voilà، باش نكملوا donc احنا نزينوا. ريت هذايا، هذاك تنزل عليه تهبط. نعطيكم une quantité اكبر عاد، plus généreuse. هيا voilà، استنى نعطيك انت تحط، سامحني. لازمك تقلبها. واحد اثنين مش خذ واحدة أخرى. Donc نكملوا نزينوا notre dessert ونتلاقاو في الصالة pour tout manger، مش أنا هما وانتم كانوا تتابعوا فينا وطيبتوا كيفنا. نغنيو I like to move it معه. اي. ايا، موافقين؟ تعبت؟ تعبت شويه؟ اسمع، عندي مفاجاة ليك، ولا نبداو بالمقرونه وال banana split؟ مفاجاة قبل. اش قولك؟ اش قولك سي فوفو؟ احكي لي. نعرف. في ما تعرفش. قولك انت تعبتوا ظهر فيكم. خلينا اسمع، وقت قايله ولا محاله، عندي هوني ابراكادابرا. La magie، le super pouvoir. اي، قول انت ابراكادابرا وين نخرج ال cadeau. Abracadabra. C'est les super pouvoirs. ترى شوف لنا ال cadeau هذا شكون؟ لا، اقرا اسم، ترى شوف الاسم بكشي تاع شنو هذا؟ فما FARES. Fares. هاي عملنا ابراكادابرا واحد اخر باش نخرجوا ال cadeau الثاني. Abracadabra. هذا مكتوب فيه Moi, les super pouvoirs, moi. Mour. Mour. Abracadabra. Les super pouvoirs. Voilà, justement, en parlant de super pouvoir, تنجموا في دياركم، من دياركم، تدخلوا sur le site Abracadabra، تشوفوا tous les jeux qu'ils proposent، تكمانديو sur le site وتجيكم حتى الباب داركم. Alors، صح، شعندنا كادوات يا جماعة؟ C'est les super pouvoirs. عجبك ال cadeau؟ C'est les super pouvoirs. عجبك؟ C'est les super. يظل c'est des super constructions. Alors، هذا قال لك metal model هكا motorcycle باش تحلوا توا، حتحلوا في الدار مع ماما بعد. أنا تو. وهو تو باش تقول لهم استنى استنى، ترى انت ايش عندك؟ اه، وانت bloc intelligence، تعرفوا هذا le jeu؟ باهي، خلينا نقول لهم bye bye ونوريكم كل واحد كيفاش يلعب le jeu نتاعو. تيمور، اش قولك؟ تغزر الكاميرا هذيك هكا باش تشعلت، salut، وتسلم على العباد اللي تحب تسلم عليهم، ولا العباد اللي تفرجوا فيك، ولا اللي جابوك الملا كيدز، اللي تحب. شنو تحب تقول لهم ترى؟ باش بعد ذا على الميكرو باش نجموا نسمعوك. مريقلك مريولك، خاطر هجنا شويه، مشينا مريقلين يا اخي، حربنا الدنيا شويه. ترى شكون يتفرج فيك قاعد في مالا كيدز؟ شكون جابك المالا كيدز اليوم؟ شكون جابك بالكرهبه هوني؟ ماما تاعها. ماما نتاعو. وبابا. ماما وبابا. تحب تقول لهم coucou في كاميرا، تسلم عليهم خاطر يتفرجوا فيك؟ ها؟ تحب عينك شو؟ نعم. تحب انت تحبي، اغزر الكاميرا هذيك وقول اللي تحب. Salut, salut, vous m'avez manqué, maîtresse Inès. Maîtresse Inès كهو؟ Oui. وماما وبابا ومايا وشكون اخر وصحابك ها؟ لكن ايناس. J'ai resté beaucoup avec eux. شبعت بيهم هذوك. Yes، OK، ça marche. انا باش نعمل un petit coucou الصحاب اللي يتابعوا فيها الكل، والعباد اللي يبعثونا في ميساجات الكل، والعباد اللي شاركوا معنا واللي مازالوا ما شاركوش معنا، والعباد اللي تستنى في شقان الفطر وتحرر في الوقت وتتفرج فينا. ان شاء الله ما كناش شاهينكم برشا، وكان تحبوا عاملوا les recettes وابعثوهم لنا. انا تيمور وفارس باش نقول لكم bye bye خاطر الحلقة وفات توا. ان شاء الله ما تتغشوش عليا، ولا باش تغش عليا شوية؟ بالحق باش تغش؟ لا، مش نغش. كان نحط لك غنية تنجم الغش ينقص شويه؟ نحب ميل حلقات. ميل حلقات؟ باهي، ميلا انتوما تبعونا، كان نهار لحد الجاي بحذنا فارس راهو الميل حلقات باش يصيروا. كان جي بحذنا صغير، طفله ولا طفل واحد اخر، c'est que بالكشي باش ناجلوها العمليه. انا نحب توا. ماما اللي تستنى باش تروح. زعما موافقة ماما على البيتين هوني؟ موافقه. وافقت، OK. Verdict الجمعة الجاية، verdict الجمعة الجاية، ونبوسكم برشا و bye bye. تسلموا على عبيدكم، العباد تفرج فيك. تشاو.